Très bien. قولوا فاف. تشيز تشيز. تفرجنا، عجبونا الوليدات الحمد لله. كنا خايفين عليهم لا ما يقدروش على surtout البداية تاع الماتش هذا واعر. جاتو proposition ما حبيتش، وليدي صغير مازال ان شاء الله. جاتو الفالادوليد، جاتو ايه، وكيما نقولوا حنا مازالوا صغير ما حبيتش، قلت شوية يزيد يتكون هنايا. جمال بالماضي ربي ان شاء الله اولا يحفظونا ايه ان شاء الله ويشرفنا مع l'équipe A، ونقول له كيما نقولوا حنا دنق الوليدات هذو. كنا شفت وليدي والحمد لله فرجنا وبكينا كي شفنا وربحنا، وربي يكمل لهم ان شاء الله، وان شاء الله يلتى بهم ويطلعهم، وان شاء الله يربحوا ان شاء الله. هذا ما كان ان شاء الله.